اقول لك عيني. البارحة ليش ما معلق على الصورة مالتي؟ يا اخي البارحه ما فتحت فيساني. ايوه هلا مو شفتك معلق على هاي البنيزة عفتلها. لا لا يا اخوي هاي صديقتي قديمه. يا اخوي والله ولا تكبر. قل لك قوم قوم خلينا نطلب العلم. ولا كان اطلب واحد 10,000 يا اطلب العلم. دعوا هذا ابو 10,000 خبص نبي خابر هذا منتظر خلينا نحكي وياه نشوف ايش قرر. اي والله باكر امتحاننا صعب. خابره يلا. ولا يخلون واحد يقرأ. شي يريد هذا؟ ما يقول لي شي يريد؟ والله بس يحب يسولف هذا. الو. شلونك اخوي؟ هلا قلبي. شلون صحتك؟ والله بخير والحمد لله. بشرني ايش اخبارك كيف امتحان من باكر؟ اخوي يا امتحان سولف تعال امتحان ايش ذكرتني؟ غير من الصبح لساني طالع بالعماله حظ طايح. يا يابا الله يساعدك الله يساعدك. اي والله يا اخوي واحتمال حتى ارسل بالامتحان. انقل طابوك يلا زي ما لك. الله ياك حبيب الله ياك. يلا في مالك الله ياك. ها اخوي بشر. لك شبشر اذا السجاج مال الشعبه يقول انا طالع عماله وجاي اشتغل. خليه ولد. والله مثل ما اخوي قال. هذا كذاب وسجاج وتلقاه لازم الكتاب ونايم عليه. يا معود يبكي حتى بالمكالمه. قل لك راح ننزل جيم بوجه تنزيل؟ يلا وياك. يلا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. ان شاء الله مستعدين للامتحان ولا الامتحان بس استاذ. لا اليوم الاسئله لا اليوم تفضل. ساد على الخير. بعد ما باقي الامتحان ما جاي من يلا بلشنا. من عنده قلم؟ ساد هذا سجاج. ما اعطيه قلم يا اخي خليه يمتحن. خل بلش يساعد روح عليك. الاقلام محتاج بيه ما يقدر. هو يمتحن بيه ويعطيك اياه يعني ما راح يعطيه. يساعد هو يقول ما يجمع عنده اقلام. باقي طينا كلام تعال. تمام. مشكور. تفضل. رحم الله ذاك العلم الطيب. بعدين شكرا. الله يحفظك الله يريحك. يلا قبل الاسئله بلش امتحان. اسئله بسيطه ما تقومين عنها. يلا الله اي هاي الاسئله اللي هدوء اي هاي الاسئله اللي اسكت اسكت والله استاذ الاسئله سهله واحده قاعد بابا هدوء اقعد. يلا الامتحان بدون صوت بدون شيء. يلا هدوء بابا هدوء شنو هاي؟ بس هدوء. راح اجيب اسئله بسيطه كلش. هدوء. لا تكمل. عافية عافية.
ما قارب الشغل مش كذبو. ابو سر. هدوء. ما تجاوب ما عليك كبير، هذا رسمك. كمل تمام. والله الواحد شيء كان كل مستشفى خالد بن محمد ام ابوي ولا الكل ويا ما كلش ما راح يدخل. اي كنت الامتحان ورحنا ما اجي الامتحان واحد. ما اجي شو صار في الامتحان بس واحد هذا انا اجي كل امتحان ما يصير عشان في المستشفى هاي المول. هسه لو لا صحيح اجي خلاص عم انا ما الجهل الجهل واحد. يلا صفا وش سر وحبيبك سر بس هالمرة انا شوف نريدك بس هالمرة بعد يلا اطلب عن ساعتك وشكر من عندك تدخل كل يوم هم انت ما تعرف اخوي اذن من عندك. يلا بابا خلصنا خلونا يلا لك شنو المدرس هذا؟ عالم الطيور. اي سؤال واحد اعرف اسماء الطيور من شكل ارجلها. يقدر انا منها نيوتن اينشتاين نعرفه من رجليه. زين هاي رجلنا هاي اعتقد رجل بابا. يا الله يا رب شيل البابا عليها 4 اصابع. يا خالد شوف السؤال لو بابا خاين عنا وعافنا وراح. شو اسوي هسه شو استاذ تعال شوف هذا السؤال هذا سامح البدال شو يعني مكانك مثل ما قلت لك استاذ. روح هذا يعتبر روحك انت في مدرسي يا طالب من اي درجه ماشي. تعال شوف انا عندي سؤال مكان تدري اسمه مو جايب صور ورجال طيور ومفروض تعرف اسمه. شو انت كان سيد صاحبك حل ساعه ولا شو دخلت تحكي له ولا كانت اسمه الطيور اصبر لي. اخوي سميتك اخو على عناد العين. تدري اسمه مو؟ اي طبعا في اسمه عشان الظالم جايب هاي الاسئله. اصبر. سميتك اخو على عناد العين.